Salut tout le monde, on a le chapitre 9, 10 et 11 Candide. Je la vidéo les fêtes chapitre 6, 7 et 8 où je fais la rencontre لقاء ما بين Candide et Cunégonde والظروف اللي جا فيها où je fais واحد des nouveaux personnages surtout la vieille femme. Donc la vieille femme اللي صيفطاتها Cunégonde انها تجيب Candide وتداويه وفي الدار ديالها تلاقى كونديد مع كونيغوند وعاودت ليه ليستوار ديالها القصه ديالها. دابا نشوفوا الشابيتر 9. دونك ديما قلنا ان في كونديد كل شابيتر عنده ريزومي وهذا لو ريزومي كيلخص لي الاحداث ديال هذاك الشابيتر. alors chapitre 9 ce qui advint de Cunégonde. شنو وقع لكونيغوند، كيفاش ولات كونيغوند اللي هي الحبيبة ديال Candide, de Candide, du grand inquisiteur et d'un juif. Donc on a le titre, j'ai un personnage, on dit Cunégonde, on a Candide, on a le grand inquisiteur et le juif, l'Yahoudi. Donc on a l'inquisiteur, donc le juif, l'Yahoudi, هما بجوج كانوا كيتقاسموا Cunégonde. on a le juif شرا Cunégonde وكيتقاسمها مع l'Inquisiteur. هنا غنشوفوا دابا في الشابيتر شنو غيوقع، كيفاش غيدير كونديد وكونيغوند يخرجوا من هذه المحنه اللي هما فيها، ان كونيغوند ولات اسكلاف عبده عند لو جويف et l'Inquisiteur. فوالا دون Issachar هو داك لو جويف اليهودي اللي كيمتلك كونيغوند اللي شراها، نيم با لا بريزونس دو كونديد، ما عجبوش الوجود ديال كونديد. شفنا في الشابيتر 8 ان كونديد تلاقى مع كونيغوند وفاش دخل هاد دون Issachar لقاهم كيهضروا مع بعضياتهم، دونك ما يعجبوش الحال لانه تاخد كونيغوند بحال عشيقه ديالو، دونك غيجي يديها ليه كونديد كيل كونسيدير كوم ان اوتر ريفال، كيعتبروا بحال واحد الخصم، واحد المنافس اخر. حيت شكون المنافس ديال دون Issachar الاخر؟ هو l'Inquisiteur اللي طلب منه انه يتقاسمها معاه. il essaye alors de poignarder Candide، يحاول يطعن كونديد، mais ce dernier هذا الاخر اللي هو كونديد le tue d'un coup d'épée، غيقتلو بواحد الضربه ديال السيف. دونك كونديد va tuer هذا لو جويف دون Issachar. à ce moment là في الوقيته اللي كونديد قتل هذا لو جويف هذا اليهودي، l'Inquisiteur arrive، غيجي هذا l'Inquisiteur et Candide le tue aussi. كونديد غيقتل حتى هذا، علاش؟ pour ne pas être reconnu coupable، لانه الا ما قتلوش هذا l'Inquisiteur شاهد على الجريمه ديال كونديد وغيحبسو. دونك اشنو دار؟ قتلو حتى هو. لا فيي فام، دونك هذيك لا فيي فام اللي جات ساعدات كونديد وهي اللي خادمه عند كونيغوند، كونساي كونديد et Cunégonde de s'enfuir، نصحتهم انهم غيهربوا اكاديش. دونك هنايا c'est une ville espagnole، غيهربوا في واحد المدينه اسبانيه. tous les trois s'éloignèrent sur des chevaux، ثلاثه غيمشيو على 3 chevaux andalous avant l'arrivée de la police، قبل ما يجي الشرطه اللي سميتها la Sainte Hermandad. Candide, Cunégonde et la vieille، ثلاثه لي بيرسوناج Candide، Cunégonde وديك الشارفه العجوز arrivent à la ville d'Avacina où ils passent la nuit dans un cabaret، غيدوزو الليله في واحد لو cabaret. Ensuite, chapitre 10, le titre dialogue. Dans quelle détresse Candide, Cunégonde et la vieille arrivent à Cadiz. Bon, كيفاش غيوصلوا وفي أي طريقة وفي أي حالة غيوصلوا كونيغوند وكونديد وهاد لا فيي اللي هربوا ومشاو لهاد لا فيل إسبانيول et de leur embarquement الابحار. يعني غنعرفوا في هذا الشابيتر 10 ان هاد لي 3 بيرسوناج غيبحروا، غيركبوا في البحر، غيركبوا في باطو، غنشوف فين غادي يمشيو. يعني هنايا في الشابيتر 10 دونك عندي توجور 3 بيرسوناج برينسيبو في هاد الشابيتر اللي هما كونديد، كونيغوند et la vieille، غيمشيو لواحد لو ليو جديد، واحد المدينه اسبانيه هي كاديس، ومن بعد ils vont embarquer، غيركبوا في الباطو في البحر، غيسافروا. Alors, شفنا في la fin du chapitre 9 ان les 3 personnages وصلوا واحد لو كاباري غينعسوا فيه. Alors dans le cabaret Cunégonde remarque، Cunégonde غتلاحظ que ces diamants ont été volés، لاحظت ان الالماس ديالها تسرق.
الالماس اللي كان عطاها هذاك لانكيزيتور مع داك دون إيساشار. دونك فاش كانوا شراوها كيتقاسموها بيناتهم، دونك كان عطاها هذاك لانكيزيتور واحد لو ديامون. فهاد لو كا باغي تسرق ليهم. ها هي لا فيي فام soupçonne شكات un homme qui a passé la nuit dans la même auberge. شكات في واحد الراجل اللي دوز الليله في نفس لوبرج فاش باتو فيه. اشنو غيدير كونديد؟ دونك غتنصحو ديك لا فيي فام. كونديد vend l'un des 3 chevaux. غادي يبيع واحد في هذوك الثلاثه ديال الاحصنه اللي كان عندهم pour pouvoir acheter de quoi manger، باش يشريو، باش يلقاو ما يشريو ياكلو. La vieille femme et Cunégonde montent ensemble sur un cheval. يعني كان عندهم 3 chevaux، تباع un cheval، غيبقاو غير جوج. دوك لا فيي فام مع كونيغوند غيركبوا فوق شوفال واحد غيكملوا به السفر. Ils continuent leur voyage et passent par Lucena, Chilas, Lebrisha. Ils arrivent enfin، donc دازهم 3 ديال المدن. Ils arrivent enfin à Cadiz. يعني وصلوا هنا كاديس، يعني المدينة الإسبانية اللي بغاو يوصلوا لها من الأول. دونك في الأول فاش هربوا مشاو أن اتجهوا لهذه المدينة الإسبانية اللي وصلوا لها أخيرا. لا هناك في هذه المدينة ils trouvent une flotte. غيلقى واحد الأسطول بحري كيساعد للسفر، هي كيسابخات يستعد à partir pour le Paraguay. غيمشي للباراغواي، يعني واحد الدولة في أمريكا اللاتينية ولا أمريكا الجنوبية. afin de combattre، يعني هذا الأسطول إسباني كيساعد combattre des révérends pères jésuites اللي هما الباباوات اليسوعيين. هادو واحد هاد لي ريفيرون بير جيزويت كانوا في باراغواي وكانوا كيحاربوا الملك ديال اسبانيا. يعني في اسبانيا الملك ديال اسبانيا كيجهز الاساطيل وكيصيفط الناس يحاربوا هاد الباباوات اليسوعيين اللي انقلبوا عليه. كي سو سون سولوفي، ها هما هاد لي بير جيزويت كي سو سون سولوفي اللي داروا ثوره كونتر لي روا d'Espagne. دونك حنا شفنا دابا كونديد و كونيغوند مع لا فيي فام. دونك اشنو غيديروا؟ غيركبوا في هاد، غيمشيو مع هاد لا فلوت، مع هاد الاسطول البحري. Alors, grâce à son service dans l'armée bulgare، فهاد الخدمة ديالو السيرفيس، يعني الخدمة اللي دوز كونديد في الجيش البلغاري، كونديد est nommé capitaine. هذاك الاسطول كونديد غيولي كابيتان ديال واحد الباطو اللي غيمشي للباراغواي. كونديد، كونيغوند، لا فيي اي دو فالي وجوج ديال الخدم افيك 2 شوفو مع جوج ديال الاحصنه امبارك بور لو نوفو موند، غيبحرونا الى العالم الجديد اللي هي امريكا اللاتينيه. دونك كونديد حنا نعاود معايا نومي كابيتان، دونك كابيتان دان باطو. شنو غيكون في هذاك لو باطو؟ غيكون كونديد، كونيغوند، لا فيي اي 2 فالي، غيكون معاهم واحد جوج ديال الخدم اي افيك 2 شوفو، دوك جوج الاحصنه اللي كملوا عليهم السفر. امبارك بور لو نوفو موند، غيخليو اوروبا وغيمشيو امريكا اللاتينيه للباراغواي. كونديد pense que le nouveau monde est le meilleur des mondes possibles. هنا كيعتقد وكيتمنى كونديد أن يكون هذا العالم الجديد هو عالم أحسن من هذا العالم اللي كنعيش فيه. Dans le bateau, la vieille raconte son histoire. في الباطو يعني عندهم الوقت، السفر طويل. شنو غدير هاد لا vieille femme؟ Dans le bateau, la vieille raconte son histoire. هذيك المرة الشارفة اللي خدامة دابا عند كونيغوند ونقدات كونديد غادي تحكي لهم القصة ديالها. دونك شابيتر 11 شنو غيكون العنوان ديالو؟ Histoire de la vieille. دونك ماشي غير شابيتر 11، في الفيديو اللي جاي غنشوفو حتى شابيتر 12 غنشوفو l'histoire de la vieille التتمة ديالها. دونك في شابيتر 11 غنبداو l'histoire de la vieille وغنكملوها في شابيتر 12. Alors, la vieille raconte à Candide et Cunégonde qu'elle est la fille d'un pape Urbain X et princesse de la Palestrine. عاودت لهم أنها كانت princesse ديال la Palestrine هي إيطاليا سابقا. Elle a vécu son enfance dans un palais de rêve، وأنا عاشت الطفولة ديالها في واحد القصر ديال الأحلام.
شكون اللي كيعاود هاد القصه، شكون اللي كان عايش في هاد القصر ديال الاحلام؟ هي هذيك لا فيي فام. Elle était très belle. كانت عاودت كونديدو كونيغوند انها كانت زوينه بزاف. Elle était fiancée à un prince. كانت مخطوبه لواحد لو برانس، واحد الامير. souverain de Masakara، يعني حاكم ولا امير ديال واحد المنطقه سميتها مساكارا. Mais celui-ci a été empoisonné. ولكن هاد الامير تم التصميم ديالو هنا باردو ما كايناش او في الاخر، دونك سي فوت دو فراب. Mais celui-ci a été empoisonné par une marquise. ولكن الخطيب ديالها سمماتو واحد لا ماركيز، واحد السيدة كان عنده معها علاقة. لا جون في يعني هاد لا فيي، دابا حنا كنعاودو القصة ديال لا فيي فاش كانت جون في اي سا مير. دونك هاد لا جون في اللي مثلا الخطيب ديالها والأم ديالها se sont embarqués sur un bateau pour aller consoler leur chagrin. ركبوا في واحد لو باطو غيمشيو يسافروا باش ينساو هاد الحزن ديال الوفاة ديال الخطيب ديال بنتها. مي لو نافير ولكن هاد لو باطو est abordé par des corsaires. ولكن هاد لو باطو هذا غادي يتم الايقاف ديالو. كورسير دونك يعني دي بيرات يعني قراصنة، وهاد لي كورسير غيكونوا دي كورسير ماروكان، غيكونوا قراصنة مغاربة. La jeune princesse est violée, donc par le capitaine corsaire. La fille avec sa mère et les servantes sont emmenées au Maroc. On va dire qui était un empire, le Maghreb, qui était l'empire, l'imperatoria, noyé dans des guerres, غارقة في الحروب civiles مدنية sous le règne تحت حكم دو مولاي اسماعيل. دونك هاد لا فيي فام رجع معايا الفوق الاول. لا فيي فام اللي مع كوندي دو كونيغوند كتعاود القصه ديالها. شكون هي؟ هي واحد لا برانسيس كانت فيونسي ان برانس. هاد لو برانس ا ايتي امبوازوني، تسمم. هاد لا جون في مع الام ديالها مشاو في واحد لو باطو باش ينساو. مي ils ont été arrêtés par des corsaires، قبطوهم واحد القراصنه. هاد لي كورسير شنو داروا؟ ils ont violé la fille، اغتصبوا هاد البنت. la fille sa mère et les servantes، البنت والام والخادمات فين غيديهم؟ لو ماروك، المغرب. شنو اللي كان حاكم المغرب ديك الوقيته؟ الامير ولا الملك ولا السلطان مولاي اسماعيل. دونك لا برانسيس a été sauvée، نقدات من هاد لا غير par un homme blanc، واحد الرجل ابيض يعني اوروبي. سيتي ان ايطاليان، غيكون ان ايطاليان ان نابوليتان من المدينه ديال نابولي في ايطاليا. ومن بعد فاش غيتكلم مع كونيغوند غيعرف بان هاد الايطاليان كان ديجا سبق ليه وكان موزيسيان موسيقي عازف ديال الموسيقى في القصر ديال الاب ديال هاد لا برانسيس. دونك شابيتر، دونك في هذا الشابيتر هذا شنو عندنا ليستوار دو لا فيي فام. شابيتر 11 عندنا ليستوار دو لا فيي فام. شابيتر 12 غنمشيو لا سويت، غنقراو لا سويت دو ليستوار دو لا فيي فام، التتمه ديال القصه ديالها. نتمنى ان هذا الفيديو يكون فادكم بزاف ان شاء الله. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات ومن لي بيرسوناج. دونك نتوما ما عليكم الا تسمعوا الفيديو، تحاولوا تعقلوا على لي بيرسوناج وعلى لي زيفينمون وعلى لي ليو. سور دونك او كونديد خاصنا نعرف لي بيرسوناج، الشخصيات، نعرف لي زيفينمون برينسيبال، الاحداث الرئيسيه، ونعرف كل حدث المكان فين كيدوز، حيت عندنا بزاف هنا لو ديبلاسمون دي بيرسوناج، الشخصيات كيتنقلوا من مكان الى مكان اخر. بالتوفيق الجميع، السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.